السلام عليكم الاخوان ديالنا، كي راكم؟ زين بخير. المهم الاخوان، ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنوريكم واحد الحمامة اللي جات لعندي دابا شي سيمانه باش جات لعندي. كنت شفتها طايره في السماء وضربه ديك الطائر النورس، ضربه من الجناح ديالها، وملي عاودت لعندي عاودت مصابه، فهمتي، الدمايات في الجناح ديالها. دابا مده سيمانه وهي عندي. المهم انا نوريها لكم الاخوان، واللي شافها مولاها ولا كدا وتعرف عليها يجي يديها من عندي، فهمتي، انا ما عندي ما نبال بها. والاخوان ديالي بارطاجيو الفيديو باش توصل الفيديو يوصل عند مولاها، فهمتي، يجي يدي الحمامة ديالو. انا نوريها لكم الاخوان، والحمامة على بركة الله. الاخوان، كما كتشوفوا معنا الحمامة اللي هي هادي من نوع، جاتني بحال من النوع الحمام الزاجل. كما كتشوفوا معنا هي، انا نوريكم الجناح ديالها كيش عامل، وما هي اللي تعرف عليها مولاها، الخاتمة زرقاء. شوف الراس ديالك شي عامل. جاتني من نوع حمام الزاجل الاخوان، ها كما كتشوفوا معنا هذا ذكر الاخوان ديالي، فهمتي. المهم ذكر، المهم مشات له شي واحد هاد الحمامة هادي يصارد لي انا نعطيها له، انا ما عندي ما نمل بها. انا نوريكم الحمامة مين مصابه الاخوان، كما كتشوفوا معنا هاي. انا مثل الدواء حمار، انا مثل كل شيء، وعندها سبحان الله عندها واحد كركيبه في شكل هنايا جات لها، عرفت شنو هادشي هذا اللي ناض لها هنايا. ها هي كما كتشوفوا معنا الحمامة مصابه، ها هي شوف هنايا الجناح ديالها بحال يتقطع، الجناح مقطع عندها. المهم الاخوان، مولاها كي كيشوف هاد الفيديو هذا يجي يدي الحمامة ديالو. هاي انا اصلا دابا نطلقها ما طير ما والو، كتبقى في السطح. هاي المهم تتعرف عليها شي واحد يجي يديها، فهمت. ها هي انا نطلقها.